هاد الثلاثة جاو من الرباط لمكناس لمهمه خاصه. شنو هي هاد المهمه؟ هي اللي نعرفو دابا. حتى واحد ما عارف سميتهم الحقيقيه. زيكو وشيكو وريكو جمعهم مهمة وحده. هذا شيكو الامداح وداكشي ديما مرونها. اما هذا زيكو المسرح والرقص والبنات ومبلبلها حتى هو. اما هذا ريكو تيخدم في السواق وكل نهار مع وحده جديدة. ومن هنا غتبدا القصة ديال هاد الثلاثة. السلام عليكم الشرفة، فينكم اسيدي؟ القهوة المعلومة، يلا ما تعطلوش، يلا يلا. قلت لكم اسيادنا الله يرحم كل والد، داكشي ديال الخواط وشي واجي والبنات وهذا خليوه علينا الله يرحمكم الوالد، خاصنا نزيرو مع شنو؟ ولدي كاين هادشي ديال البنات. لا، انا راه عندي واحد المسرحية غادي نتقادها هنايا في المسرح، يعني سالي واحد المسرحية وانا هي معاك. كلها بنات. لا اصلا لا، العنوان ديال المسرحية نسوانجي. نسوانجي. والمهم شوف. نعم اسيدي. دابا من هادشي كامل حنايا راه عندنا مهمة صعبة قاصحة شي شوية، خليونا دابا صافي. مرحبا. السلام عليكم. الله اخويا شحال تعطينا؟ والله راكي عارفه ازمة المواصلات في العالم، ياك؟ مزيان بخير. انا ما بغيت غير نعرف، 3 شهور وانا وياك وعمري كنسولك وكتجاوبني. وانا امر يا حبيبي، انا نجاوبك، شنو بغيتي؟ الامر شنو خدام، شنو سميتك، واش كاين شي واحد سميتو ريكو؟ وريكو زوينة يا حبيبي. ما كايناش هاد السمية هادي، راه مستحيل هاد السمية واش كاينه. هو باش تعرفي واحد القضية، انا راه خدام باب الله. فين هاد باب الله؟ كنا خدامين باب الله بلا ما تبقاي تتحكري، فهمتي؟ كيفاش ما نحكرش؟ واش 3 شهور هادي وانا وياك وما عارفك لا فين خدام لا شنو سميتك؟ ما يمكنش، راه ما يمكنش، خصني نعرف كلشي عليك. دابا تعطلت على الخدمة، من بعد نتصل بك ونهضر معاك. جبتي شي معلومة بعدا؟ هاد الساعة صافي ما كان والو. هادي 15 يوم ما جبتي حتى معلومة. تواقد معايا، تحرك وتحرك. هاد البلاصة ما سكيناهمش غيديروا لنا مشكل كبير. وقريب ان شاء الله غادي نشدوهم قريب. ان شاء الله. والد الشعب مواطن عادي، ما بغيت والو، وانا خايف على بلادي. وانا العقد في عيني العديان، وانا غادي في طريق مزيان. قالوا عليا هضرة ما تسواس، وربي عالم باللي ندرتهاش. شتيه؟ راني شفتو. راه لابس جاكيطه كحلة. غتبعو. راني تابعو صافي. حتى واحد مختار حياته كلها ودنيا فين رماته. انا عايش حياة ماشي حياته، غادي في طريق والله ما ديالو. ظروف حكمت عليا بغاتني هكا. انا ماشي هو انا. الو، لا ما تخافش، راه ما شافونيش، راه هبطوا مني، كانوا واحد جوج ولكن ما شكوا في والو. صافي مرحبا، انا دابا جاي نشوفك، ما تخافش.